السلام عليكم ورحمة الله. معكم طارق يقول ميمي في فيديو رقم 3 في وحدة لا فيسكاليتي. الناس ديال اي 5 جيستيون اللي دايرين اي 5 جيستيون بطبيعة الحال في جميع المدن المغربية. كنحاول نشرح لكم هذه الوحدة باستعمال لو سيبور كور ديال مسيو الدكتور نميلي. كنا هضرنا في الشابتر الاول على انتروداكسيون ديال الفيسكاليتي، لو دروا فيسكال، لا ديفيرونس انتر لي زامبو الى اخره. من بعد دخلنا في الفيديو رقم 2 وهضرنا على لا تي في وشرحناها شنو هي الديفينيسيون ولو شون دابليكاسيون ديالها، لي زوبيراسيون اللي هما امبوزابل على تي في يعني اللي خصهم اوبليغاتوار يخلصوا باغ اوبسيون، اللي معفيين وزيد الى اخره. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نهضروا على لي جينيراليتي اللي متعلقين بالتي في كيلكو سوا لا ناتور ديالهم، واش من ناحيه لي طو، من ناحيه المانيير دو ديكلاراسيون، من ناحيه لو في جينيراتور، من ناحيه ايضا لي زوبيراسيون اللي عندهم لو دروا دو ديديكسيون اللي من حقنا ان نسترجعوا فيهم التي في. نبداو على بركه الله باول حاجه لو طو دو تي في. كما كنعرفوا لي طو اون فيغور او ماروك سون لي طو سويفون. كاين لو طو نورمال 20%، هو واحد لوطو كيكون في اي اوبيراسيون اللي هي امبوزابل كيلكو سوا لا ناتور ديالها، من غير لي زوبيراسيون اللي عندهم لي طو ريدوي. بمعنى انهم دوك لي طو اللي كيكونوا نورمال، مثلا كندير فون دو مارشانديز اوبيراسيون امبوزابل 20%، لاشا دو ماتير بروميير 20% الى اخره. هادو كيكونوا لي طو كيتخدموا بلوطو نورمال، شي حاجه اللي كنديرها ديما. كاين لي طو ريدوي اللي متعلقين مثلا بالترونسبور، الكتريسيتي 14%. هادو هما اللي كنستعملوهم بزاف. كاينين دي زوبيراسيون اخرين غنحاول نعطيهم لكم شي طابلو مازال. كاينين لي زوبيراسيون اللي كنستعملوا فيهم لوطو ديال 10%، بحال لي زوبيراسيون بونكير، هادشي ديال لي سيرفيس بونكير الى اخره، لي بروفيسيون ليبرال اللي عندهم كاركتير جيريديك بحال لافوكا، بحال النوتير الى اخره. وكاينين 7% واللي كنخدموا بها بزاف هما لو. وكاين بزاف ديال لي زوبيراسيون غنحاول نصيفطهم لكم في واحد الفيديو، يعني ما عليكم غير تقراهم، حيت ماشي شي حاجه اللي كتحتاج انه الشرح. يعني اوبيراسيون تعرف فين جات، تعرف لوطو ديالها سولمون فقط. غادي نحاول نحط لكم لو لين ديال واحد الفوتو كتجمع كاع هاد لي طو ديال تي في في الديسكريبسيون. الوغ ندوزو الحاجه الاخرى هي لا ديتيرميناسيون دو تي في دو. كيفاش حنا كنحسبوها تي في دو؟ كيفاش يعني تي في دو؟ دابا اصلا فاش كنهضروا على تي في دو هي واحد تي في كتكون خاصها تعطيها الدوله، خاصها تعطيها لونتربريز الدوله. هاد تي في دو منين كتجيبها لونتربريز؟ يعني تي في اللي هي اكزيجيبل ديال لي فونت، كتنقص منها تي في ريكوبيرابل ولا كنسموها ديدكتيبل ديال لي شارج، وكنقصوا منها شي كريدي دو تي في كان عندي الشهر الفايت مثلا. نعطيو مثال تي في ديال لو موا جانفي، هي تي في فاكتوري، يعني تي في ديال لي فونت اللي جمعت من لو موا جانفي، كنقص منها تي في ريكوبيرابل اللي خسرت انايا في لي زاشا ولا لي زاكيزيسيون، يعني كيلكو سوا لا ناتور ديالها تي في ديدكتيبل سيغ شارج ولا سيغ ايموبيليزاسيون، هادو اللي خسرت في شهر جانفي، ناقص الكريدي دو تي في ديال الشهر الفايت. يعني ملي ديكلاريت انا في ديسمبر تي في ديال ديسمبر لقيتها نيجاتيف، ما لقيتهاش بوزيتيف، يعني انا كنتسال الدوله، يعني هذيك كريدي دو تي في ال دوا غوبورتي ولا انها تحيد من تي في ديال لو مو سويفون. وهذه دابا ديال جانفي الا حسبناها ولقينا حتى هي نيجاتيف، حتى هي غتولي كريدي دو تي في، وخصني حتى على الشهر الجاي ولا مثلا الا كان مونسيول ولا تريمستريل عاد نقدر انايا امبوتيها ولا نحيدها من تي في دو. فوالا ديال الفورميل اللي خصكم تعرفوا. تي في دو هي تي في اللي خصني انا نعطي كاونتربريز نتاع الدوله، كنجمعها مناش من فورميل التاليه: تي في فاكتوري على لي فونت اللي هي تي في اكزيجيبل، كنقص من تي في ريكوبيرابل سور شارج ولا ايموبيليزاسيون اللي يعني ديدكتيبل، وكنقص منها شي كريدي دو تي في. وعاوتاني كنديروا زائد او ناقص لي ريغولاريزاسيون، غادي نشوفوهم زائد او ناقص لي ريغولاريزاسيون، شي تصحيحات كنديرهم في تي في سولون لا لوا، غادي نشوفهم ان شاء الله. اول حاجه تي في اكزيجيبل، يعني فوقاش كتكون تي في فاكتوري اكزيجيبل، يعني خاصني انا نخلصها. لو كالكول دو لا تي في اكزيجيبل ديبون لو في جينيراتور. هنا غنهضروا على لو في جينيراتور.
Qu'est-ce que c'est que le fait générateur? C'est un événement qui est entraîne de l'exigibilité de la TVA et qui définit le moment à partir duquel que soit ou laquelle l'entreprise doit déclarer la TVA sur les ventes. Le fait générateur عن طريقه يعني كيكون la naissance ديال واحد الدت على l'entreprise en faveur l'État. بمعنى صافي خاص l'entreprise في هذيك اللحظه ديكلاري تيفيا للدوله وتقول لها شحال كتساليني في تيفيا. هاد لو في جينيراتور قلناه واحد ايفينمون كي اونطرين ليكزيجيبيليتي ديال تيفيا اللي في الوقيته اللي خصني نديكلاريها وكنهضروا بالضبط على لا تيفيا سور لي فونت. هاد لو في جينيراتور كيتقسم لي دو ريجيم. كاين ريجيم دونكيسمون ولا كنسميوه دروا كومون وكاين ريجيم ديبي وكيتسمى فاكتوراسيون ولا اوبسيونيل. فاش كنهضروا على ريجيم دونكيسمون كيقول لك كيفاش انا كنديكلاري تيفيا فاكتوري. كنهضر على فاكتوري كيفاش انا ممكن نحسب تيفيا فاكتوري. مثلا درت فون دو مارشانديز كانت الريغلومون في 50 او عفوا الريغلومون مثلا في 60% و 40% اش اكريدي. فوالا يعني انا ملي درت فونت المارشانديز 60% راه دار ليها الريغلومون تخلصت فيها و 40% مازال ما تخلصتش فيها. شنو خاصني ندير في هذه الحاله؟ كيقول لك خاصك تتبع لو ريجيم دونكيسمون الى بغيتي اللي هو ليكزيجيبيليتي دو تيفيا كيساوي لونكيسمون ايفيكتيف سواء بالشيك سواء اون اسبيس سواء يعني كاش اون اسبيس خصو يخلصك نورمالمون. alors sous ce régime la TVA est exigible suite à l'encaissement effectif des sommes dues. Alors le fait générateur égale l'encaissement. فهاد le fait générateur في هاد le régime كيقول لك شي حاجه تخلصتي عليها ديكلاري عليها تيفيا، شي حاجه ما تخلصتيش عليها ما ديكلاريش تيفيا فاكتوري. نرجعوا لهاد ليكزامبل اللي درنا فون دو مارشانديز ب 40000 درهم 60% تخلصت فيه 40% اكريدي. شنو غنديكلاري؟ كيفاش نحسب تيفيا؟ عندي لوطو هو 20% يعني نورمال، عندي لو مونطون هو 40000 درهم. واش 40000 درهم تخلصتها انا كلها؟ لا ما تخلصتهاش كلها. يعني الا خديت 40000 درهم وضربتها في 20% اعتبرت انا التيفيا كلها كاينه، ولكن انا ما تخلصتش في 40000 درهم كلها. يعني انا ناخذ 40000 درهم غنضربوها 60% فقط اللي تخلصت فيها، يعني غير نحيد غير 60% من 40000 عاد نضربها في لوطو ديال تيفيا باش يعطيني المونطون دو تيفيا. En bref, le fait générateur dans le régime d'encaissement considéré que qui يقول بأنه la TVA est exigible suite à l'encaissement est effectif. بالعكس par contre le régime de début, ce régime entraîne l'exigibilité de la TVA suite à la simple facturation et le débit du compte client qui importe les modalités de règlement conclues avec ce dernier. Le fait générateur égale la facturation. tout simplement واخا ما يكونش البيمون يعني واخا كاين 60% ريغلومون و 40% اكريدي كيقول لك الا بغيتي دير ديكلاراسيون في ريجيم ديبي كنهضروا على التيفيا ديال فاكتوري كيقول لك راه ممكن انك ديكلاريها كلها. علاش؟ بشرط انه تكون فاكتوراسيون. هذا هو الفرق الجوهري بين الريجيم دونكيسمون والريجيم ديبي. في الريجيم دونكيسمون كيقول لك تيفيا اكزيجيبل سويت ا لونكيسمون ايفيكتيف. داكشي اللي تخلصتي فيه هو داك البورسونتاج اللي تخلصتي فيه هو اللي غاديكلاري ليه فاكتور تيفيا على لي فونت. ريجيم ديبي كيقول لك يكفي انه تكون عندك الفاكتوراسيون سامبل دو فاكتوراسيون صافي راه ممكن انك ديكلاري تيفيا. يعني في هذا الاكزامبل نفسه غادي ناخذ 40000 ما غنضربها لا في 60 لا في 40 غادي نضربها في 20% فقط. يعني غنحسب تيفيا كلها لا توتاليتي دو تيفيا on peut déclarer la totalité de TVA. Par contre le régime d'encaissement TVA exigible ولا TVA déclarée suite à l'encaissement effectif. هذا هو الفرق بيناتهم. في لي زيكزامبل ان شاء الله غادي يولوا واضحين. Le régime des encaissements est le régime de droit commun au Maroc qui s'applique par défaut à toutes les entreprises n'ayant pas formulé de demande d'option de régime du débit. حيت دابا نورمالمون كاع لي زونتربريز كيحاولوا ادوبتي ولا يكونوا داخلين في لو ريجيم دونكيسمون حيت هو اللي مصالح ديالهم.
حيت نفترض مثلا بعتي انت واحد المارشانديز تخلصتي في 60% وديك 40% ما بقيتيش تخلصتي فيها كاع، ما خلصكش الكليون الا ديكلاري كو انسولفابل ولا عندك واحد بيرت ايريكوفرابل. هنايا غادي تولي انت متحمل الخساره ديال المونطون ديال المارشانديز وصدق متحمل الخساره ديال التي في اللي ديكلاريتي، حيت انت ديكلاريتي واحد التي في اللي ني با انكيسي نورمالمون. Les deux régimes concernant exclusivement la TVA sur les ventes. يعني هنا في كاين الفرق. Pour la TVA déductible sur achat, l'entreprise اسمع مزيان. Pour la TVA déductible achat, l'entreprise ne peut déclarer la TVA que après le paiement effectif. يكون le paiement effectif du samedi خاص يكون déclaration. ما كاينش le paiement ما كاينش déclaration. Sauf que dans le cas où l'entreprise aurait opté par le régime de débit et aurait réglé ses achats par effet, dans ce cas seulement il pourra déduire la TVA de l'acceptation de l'effet. Je قال في هاد الرمارك الثاني بانه لي ريجيم كونسيرنون، يعني هاد لي ريجيم نورمالمون الفرق الجوهري بيناتهم كاين متعلق في تيفيا فاكتور. يعني علاش كاين الفرق في تيفيا فاكتوري؟ حيت كيقول لك في لونكيسمون كاين الريغلومون انكيسمون ديكلاري تيفيا فاكتوري، ما كاينش لونكيسمون ما ديكلاريهاش. الريجيم دي بيش كيقول لك كيلكو سوا لا موداليتي دو بايمون، واش بارسيل ولا توتال، يعني خلصك ديك الساعه ولا خلصك على دفعات، خاصك ديكلاري اذا كانت اون سامبل فاكتوراسيون خاصك ديكلاري تيفيا كلها. هذا هو الفرق تيفيا فاكتوري. بالنسبه للتيفيا سور اشا ما كاين حتى فرق. ديما لا في الريجيم ديبي لا في الريجيم دونكيسمون كان ديكلاريو تيفيا سور اشا خاص سويت ان بايمون افيكتيف، يكون يعني انا نخلص هذاك الشارج نيت خلصته كله، ماشي نخلص النص والنص مازال ما خلصتوش ونديكلاري تيفيا كلها. لا، داك الشيء اللي خلصت هو اللي غنديكلاري عليه تيفيا. اشا ديال ماتير بروميير 10000 درهم، انا خلصت غير 6000 درهم اللي خلصت، 4000 درهم مازال ما خلصتها. هذيك 6000 درهم هي اللي غنضربها في 20% فقط. واخا انا كوم شارج 10000 درهم لا، غير على 6000 درهم. صف حاله وحده هو فاش يكون عندك خلصتي باغ افي، يعني ما درتيش اكريدي، يعني 6000 درهم خلصتيها او 4000 درهم درتيها باغ افي. في الريجيم دونكيسمون ما كيعتبرهاش موين دو بايمون، كيقول لك غير 6000 درهم هي اللي غتحسب عليها، يعني نفس العلاقه اللي كتطبق على ديال لونكيسمون. في الريجيم ديبي كيقول لك حسبها كلها. علاش؟ لاكسبتاسيون ديال لي في كيعتبرها موين دو بايمون. نختصروا هادشي في هاد الجدول اللي كتشوفوا. تيفيا اكزيجيبل يعني كنهضروا على لي فونت. لونكيسمون تيفيا سور لي فونت انكيسي، فلوس الى دخلوا تخلصناهم. ديبي تيفيا سور لي فونت فين انت كتكون اكزيجيبل الا كانت فاكتوراسيون. بالنسبه لي ديدكتيبل يعني الريكوبيرابل، بالنسبه للريكوبيرابل ديما في الريجيم دونكيسمون كنحسبوا التيفيا ريكوبيرابل غير على لي زاشا بي فقط. ديما شي حاجه ما خلصتهاش يعني اكريدي ولا لي تشونج ولا اي حاجه ما نديكلاريش ليها تيفيا ريكوبيرابل. بالنسبه للريجيم ديبي كان ديكلاري حتى هي تيفيا ريكوبيرابل على لي زاشا اللي بييت فقط اللي خلصت. ولكن الا كان شي بايمون باغ افي راه كنحسبو حتى هو، يعني نحسبو مثلا قال لي راه قلنا نفس المثال 6000 درهم خلصتها اون اسبيس، 4000 درهم خلصتها بالافي. في الريجيم دونكيسمون غادي نديكلاري غير على 6000 تيفيا ريكوبيرابل. في الريجيم ديبي غنديكلاري على 6000 وعلى 4000 بجوج، حيت كنعتبرهم موين دو بايمون سامبل. دابا غادي ندوزو ان شاء الله لي كونديسيون دو ديدكتيبيليتي دو تيفي، يعني فوقاش انا عندي الحق انني نقول راها تيفيا ريكوبيرابل، من حقي انني نسترجعها. بور كو لا تيفيا سور اشا كنهضروا على التيفيا على لي شارج اللي انا كنخسر سوا ديدكتيبل، يعني من حقي انني نسترجعها، من حقي انني نديكلاريها. il faut que les biens et les services ayant supporté la TVA اول حاجه سوا جوستيفي باغ لي فاكتور، يعني يكون عندي لي بيس جوستيفيكاتيف، ماشي انا ندير دي زاشا غير هكاك وصافي نبقى اوغمونتي في لي شارج. خاص يكون عندي لي بيس جوستيفيكاتيف. كونكور على الاكسبلوطاسيون يعني انه هذيك لي زاشا اللي انا شريت الا بغيت نكون من حقي نسترجع عليهم تيفيا خاصهم يكونوا دي زاشا اورينت على الاكسبلوطاسيون de l'activité de l'entreprise ولا engagé dans l'activité de l'entreprise، يعني يكون واحد شارج اللي معقول اللي هو انا خلصته باش نستعمله في لاكتيفيتي ديال لونتربريز. ما يكونش عنده شي غرض شخصي، يعني ما يكونش عنده شي ما يسمى ب بوزوان بيرسونيل،
مثلا شريت انا شي حاجه بغيت نستغلها شخصيا كوم ديريجون او بروفي دو ديريجون، شي شارج اللي دار او بروفي دو ديريجون وجا بحال هكا وبغا يعتبرو كوم مويان دو بايمون. بمعنى عاوتاني خاص يكونوا فاش كنقولوا بارتيسيبون ا ان اوبيراسيون امبوزابل، يعني هذوك بارتيسيب فاش يكونوا دوك لي زاشا سوا بيان ولا سيرفيس انا شريتها، خاصها يعني تكون عندها واحد الكاركتير ديال انها اورينت ا دي اوبيراسيون امبوزابل، ما يكونوش اكسكلي ولا ما يكونوش يعني اور شون دابليكاسيون دو تي في، يكونوا اورينت فيغ لي اوبيراسيون امبوزابل. أخيرا ne soit pas expressément exclu du droit de déduction par la loi، يعني من لا لوا جاي داكشي بحال ملي كيكون لاكيزيسيون دو فواتور دو توريزم. انا شريت فواتور دو توريزم، هذه يعني فواتور كنستعملها او بروفي مثلا دو ديريجون ولا لي تيير الى اخره، ما عندهاش من الدوله راه ما عطيناش الحق اننا نسترجعوا فيها التيفيا من غير الا بغينا نكونوا اسيجتي. كاينه واحد اسيجتي كنديروا لها ريغولاريزاسيون واحد ديدكسيون كومبليمونتير غادي نشوفوها من بعد. اللي كيهمنا دابا انه اي اكيزيسيون ديال فواتور دو توريزم نا با لو دروا دو ريكوبيري لو TVA sur cette opération parce que est exclu par le droit ou par la loi de fiscalité. alors que كاينين حوايج اخرين بحال les achats des cadeaux اللي هما n'est pas orienté à l'activité de l'entreprise، بحال les frais d'émission et réception اللي كيديروا les entreprises. alors que عاوتاني les paiements en espèces ما عندناش le droit de déduction totale، يعني ما عنديش الحق انني نسترجع التيفيا على اي paiement espèce total. علاش؟ حيت خصو يكون soit justifié par les factures، مثلا par des pièces justifiées par chèque par الى اخره. يعني فاش يكون واحد البايمون خصو يكون جيستيفي. فاش كنقول لك اسبيس ماشي جيستيفي، فاش كنقول لك كاش يعني كنعطيه ليه، ما كايناش واحد بياس جيستيفيكاتيف. هنا الدوله كتفرض عليك ولا كتعاقبك بحال بينالتي، ما تقدرش، ما عندكش الحق انك تسترجع الدروا ولا تسترجع التيفيا كلها اللي خسرتها. نشوفوا هذه les dépenses payées en espèces. La TVA n'est déductible que dans la limite de 10,000 dirhams TTC par jour et par fournisseur, dans la limite de 100,000 dirhams TTC par mois et par fournisseur. يعني أنه أي achat كان فات 10,000 درهم ما عنديش الحق أن نسترجع التيفيا عليه كامل، غنسترجع التيفيا غير على 10,000 درهم فقط. غنشوف exemple. soit paiement en espèces d'une facture de fourniture كونسومابل دان مونطون دو 18,000 درهم. اول حاجه لي فورنيتور كونسومابل سوسون مثلا يعني اشا اللي هو بارتيسيب ا اون اوبيراسيون امبوزابل، دونك يعني راه عندي لو دروا دو ديدكسيون مي لو ريغلومون نيتون با جوستيفي باغ لا لوا. علاش؟ حيت ما كاين باغ شيك عفوا ولا باغ شي حاجه، حيت لو مونطون كان اسبيس. الوغ لو مونطون دو تي في نو سورا ديدكتيبل كو كاوتور دو مونطون تي تي سي ديال 10,000 درهم. ما نفوتوش، ها هي لو مونطون تي تي سي 18,000 درهم، داكشي اللي خلص 18,000 درهم. ليميت اللي هي البلافون 10,000 درهم. الوغ الا بغيت نديكلاري تي في ريكوبيرابل غنديكلاريها على 10,000 درهم، ما غاديش نديكلاريها على 18,000 درهم. ها هي ليميت اور تاكس، يعني كنحول اور تاكس باش نحسب عليها التي في، كنقسم على 1.2 كتساوي 8,334. تي في ريكوبيرابل كتحسب على ليميت اور تاكس 8,334 فوق 20% كتساوي 1,667. هذه هي التي في اللي انا ممكن نسترجع. باش تعرفوا بحال اش ضاع، خذوا 18,000 تي تي سي قسموا على 1.2 غتعطيكم الاور تاكس، ضربوها 0.2 وشوفوا شحال ديال التي في كنت غنسترجع نورمالمون، شحال في حقي غتلقاو كثار، ولكن الدوله كتقول ليه ما تفوتش 10,000 درهم. دابا نشوفوا الا كان المونطون يعني ليميت قلنا 100,000 درهم. ان redevable payé en espèces 20 factures de 100 fournisseurs au titre de juin. Le montant de chaque facture est de 10,000 TTC, soit un total de 260,000 درهم. Le règlement n'était pas justifié par شي حاجة. Le montant de TVA ne sera déductible. ما خصوش يفوت. Première limite هي par jour. Le montant ne dépasse pas 10,000 درهم TTC. Deuxième limite انه 100,000 درهم راه ديجا فات 260,000 درهم. حنا كنهضروا باغ موا مثلا، حنا ما خدامينش باغ جور. الا كنا خدامين باغ جور كنخدموا ب 10,000 درهم تي تي سي. باغ جور غتاخد 260,000 درهم قسم على 30 يوم. حنا دابا اون ماتور ولا كنهضروا على الشهر، دونك غناخذوا بالبلافون ديال 100,000 درهم.
260 ألف درهم فات 100 ألف درهم. اذا ما عنديش الحق انني نسترجع التيفيا غير على 100 ألف درهم فقط. 100 ألف درهم غنحولها لأور تاكس، يعني ليميت اور تاكس باغ موا 100 ألف درهم مقسوم على 1.2 كتساوي 83.334. تيفيا ريكوبيرابل سولمون على 8334 عفوا 83,334 هي اللي غتعطيني 16,667. هذه هي التيفيا ديديكتيبل. دونك هادشي اللي كاين في هذه الحلقه ديال اليوم. ان شاء الله نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. هضرنا على لي طو دو تيفيا، هضرنا على كيفاش ندير تغمينو تيفيا تيفيا اكزيجيبل، هضرنا على لو في جينيراتور، هضرنا على لي كونديسيون دو ديديكتيبيليتي لا تيفيا، فوقاش كنقول ان التيفيا راه من حقي نسترجعها، وهضرنا على البيمون اون اسبيس كيفاش كنتعاملوا معاه. الا كان باغ جور راه ما نفوتوش 10,000 درهم، الا كان باغ مو ما خصناش نفوتو 100,000 درهم. في الحاله ديال انه الا ما فاتش، يعني مثلا نعطي مثلا هنا كو كان 9,000، يعني المونطون 9,000، راح تيفيا غنريكيبيري على 9,000 كلها حيت ما فاتش لا ليميت ديال 10,000. كون هنا مثلا المونطون ماشي 260,000 كان 90,000، راه غنريكيبيري تيفيا على 90,000 كلها غنحسب على تيفيا. اذا نتمنى انه الفيديو يعجبكم. كان معكم مراد إدر من مدينه قول ميم، الملقب طالب قول ميم. غتلقاو الكونت فيسبوك ديالي في ديسكريبسيون، الجروب المركز الجامعي بقول ميم، او اف اس جي او اس قول ميم، نيميرو تليفون ولو كونت فيسبوك ديالي باش تواصلوا معايا. ما تنساوش كومونتير الى عجبكم الفيديو، جيم وبارطاج مع لي زامي ديالكم. طيب.